وبدأت أشوفك حد عادي بعد ما كنت حبيب كبير، وإن كان على الحب اللي بينا فتبخر اللي ما بينا طار. أنا يا ما جيت على نفسي لجلك، وكتير تزعقلي وأعدي، وفي كل مرة يزيد عنادك وبتعلن الحرب وتحدي. بس اللي بينا ما كانش حرب، كان اسمه حب، لكن عنادك جابنا أرض، ورصيد وجودك عندي صدى. روح مع الأيام وقابل حد يشبه لك وعيشه، هتلاقيه بالوقت سابك واللي بعده هيمشي برضه. وساعتها حاول تعترف بعيوبك السودة وعالجها، بطل تكابر في الغلط أحسن ما قلبك يبقى فلصو. على قد ما تعبت بعمايلك، بس أنا اتعلمت منك إني ما سامحش اللي يغلط علشان هيرجع يغلط أكتر، وإن اللي هيشيلني في عينيه هديله قلبي دفعة واحدة، واللي مستكفي بوجودي هو ده اللي هعيش لوحده، وهخلي أيامه وسنينه جنة مليانة بخير الله، وهكون معاه في حلو وأزاه، وهشيل همومه مهما تبقى. أنا فيا كمية حنان تملى أرض وتملى كوكب، بس قلبي ما هديهوش غير للي شايفني ملكة. أنا ما استاهلش دموع تنزل وأقعد أحط حالات حزينة، وافتح الواتس وانستا وانزل استوريهات كئيبه، واصحابي كل ما يفتحوها يقولولي فك ما تزعليش، محتاجه ان اللي يداويني ما يكونش صاحبي يكون حبيب، بس الصحاب هم الدواء لما يلسعك الحبيب. انا مستاهلش دموعي تنزل واستاهل اني اكون سعيده، انا جدع من فوقي لتحتي ومجدعتي طايله بلاد بعيده، استاهل ان افرح بجد، استاهل ان يجيلي واحد ابقى كل الناس في قلبه يعمل اللي ما عمله حد لاجل ما يفوز بي عنده. انا كل مره بنخدع علشان بتعامل بطيبتي، وبدأت أشوف الطيبة عيب، ما هنا اللي بتبهدل لوحدي، وفي كل مرة أقول خلاص همسح بأستيكة طيبتي، بل قلبي يقول لي لأ وطبت تخرج غصب عني. مش عارفة أبقى حد غيري، أنا طيبة، وإن كان ده عيب أو كان دي ميزة فدي الحقيقة اللي دايما بتلازمني. أستاهل إن يجيلي واحد يفهم إني قوية جدا، وإني برضو ضعيفة جدا قصد إنه يكون صفيلي، وما يجي يقول بحبك تبقى من قلبه وريده، والكلمة دي بالنسبة ليا كافية إنها تحتويني، وقصدها خش في أي حرب لو شفته بيعافر عشاني. أستاهل إن يجيلي واحد يبقى زي أبويا عندي، في رقته وحنيته وطيبته وجماله، وأبقى وياه زي أمه، وأديله من قلب الحنان اللي عمر ما قلبي داقه، وأداوي كل جروح يشوفها وما سيبش دمعة تبخ منه. أستاهل إن يجيلي واحد يبقى شبهي في كل حاجة، وأبقى عنده كل حاجة، وساعتها عمري ما يغلى عنه.